السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. قبل ما ندخل في الموضوع كنشكر كاع الناس اللي كيدعموني وكيبارطاجيو لي فيديوهات ديالي في التواصل الاجتماعي. شكرا لكم بزاف. ولا كنتي جديد معايا في القناة ما تنساش تهبط لتحت ابونا، ولا عجبك الفيديو دير لي شي لايك وشي كومونتير يكون زوين. اليوم ان شاء الله هاد الحلقة هادي خصها لواحد العنصر كهربائي كيتسمى ب ترانسفورماتور الكتريك مونوفازي الترناتيف. الترانسفورماتور غادي نشوفوا ليه العناصر اللي فيه وكل عنصر والدور ديالو. عندنا اول عنصر اللي هو بوبيناج بريمير، وعندنا العنصر الثاني اللي هو نوايو، وعندنا العنصر الثالث اللي هي بوبينا عاوتاني سكوندير. غادي نشوفو كل عنصر والدور ديالو. قلنا بروميير بوبينا اللي كتسمى اونغلومو بروميير كنعطيوها اليمونطاسيون انترناتيف اللي هي كنعطيوها 220 اللي ما اونتر فاز او نوتر اللي هي 220. من بعد فاش تاليمونطا لينا هاد لا بوبينا فاش كتاليمونطا لينا كتكري لنا واحد الشون مانيتيك. فاش كتكري لنا الشون مانيتيك كتدوز كتلقى نوايو عبارة عن في ميتال اللي هي اوراق حديدية، كل ورقة حدا ملصقة حدا ورقة باش ما يوقع الناس تسريب تسريب المغناطيس، باش ما يتسرب الناس داك المغناطيس اللي خارج لنا من البوبينة طلونطري. مزيان. من بعد تيمشي لنا داك الشون مانيتيك وهاد النوايو هذا تيكري لنا في مانيتيك. من بعد تيمشي لنا ل بوبينة تاع السورتي اللي هي بوبينة سكوندير وكتخرج لنا اون ريزولتا. مزيان. مثلا عطينا هنا 220 فولت الترناتيف كتخرج لنا 12 فولت الترناتيف. مزيان. كما قلنا البوبينة قلنا فاش تاليمونطا اونتر فاز و نوتر اللي هي 220 فولت كتكري لنا واحد الشون مانيتيك. وكيف ما كنعرفو حنايا المغناطيس عنده نورد و سود. مزيان. تا البوبينة فاش تاليمونطا ب 220 فولت كتولي تا هي مغناطيس، حيت القاعدة كتقول une bobine traversée par un courant électrique comparable à Nemo. هي البوبينة فاش تاليمونطا تتولي بحال المسقية، تتولي تا هي فيها الشون مانيتيك. الا حطينا حداها مثلا شي مسمار تجرو عندها، ولا حيدنا الضو ما تيبقى والو. المهم الخلاصة كتقول البوبينة فاش تاليمونطا ب 220 فولت تتولي دايرة بحال المغناطيس. فاش كتولي دايرة كالمغناطيس هذاك المغناطيس اللي كتكري لنا بوبينة بروميير تيمشي مع لي في ميتال اللي هو النوايو. والنوايو قلنا تنجيرو عبارة عن في ميتال، ما تنجيروش عن ميتال وحده مربع هكا، لا، حيت درنا ميتال وحده، الا درنا ميتال وحده كاملو غادي تسرب لنا الشون مانيتيك ديالنا، غادي نضيعو فيه. تنجيرو لي في ميتال، كل ميتال ملصقة مع ميتال. هنايا كاينه شي تقريبا شي 40 ميتال، وما كيسرب لناش الشون مانيتيك ديالنا كنحافظو عليه. ومن بعد تبقى لنا قلنا البوبينة سيكوندير تاكسبتي لنا تاخد لنا داك الشون مانيتيك اللي جاي من الاول وكتردوني لينا كترونسفير تيولي عندنا 12 فولت ولا 6 فولت. و الترانسفورماتور هذا كنلقاوه بزاف في الحوايج، تيترانسفير لنا من 220 ل 12. مثلا المصابيح لي لامب تيكونوا في البيسين ولا في لي لامب تيكونوا في البيسين، ولا تنديروه في شيمات كوموند، تنديروه في سيركويت كوموند
باش ما يضربناش الضوء، حيت تدخل ليه 220 فولت هنايا، وهنا كتخرج لنا 12 فولت. و 12 فولت ما قلت لك ما جيتش لك والو، تنديروه في الكوموند في الاندستريال ولا في البيسين، في البالي. هذوك البالي هذوك لي لامب تيكونوا وسط الماء، باش الا كنتي كتعوم زعما ما يجيش ما يضربكش الضو، ما يدير لك والو. مزيان. وتلقاوه في التلفازات القدام، ولا مثلا في الشارجورات ديالنا تيكون مع الترانسفورماتور. هذاك الترانسفورماتور طنعطيوه حنايا 220 تاع البريز دو كورون ديال الدار فيها 220 التيرناتيف، كنعطيوه 220. من بعد هو تيخرج لينا 5 فولت. اذا كاين عندنا واحد الترانسفورماتور صغير هنايا في الشارجورات ديالنا، ومورا الشارجورات كاين ريدريستور وداكشي واحد الحاجه اخرى. وهادشي اللي كاين. والحلقه المقبله ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نتيستيو، نشوفوا الاطراف تاع الترانسفورماتور. مثلا بحال تحرق لنا الترانسفورماتور وبغينا نعرفوا واش تحرق ولا ما تحرقش، نتيستيو. وبقاو معايا دابا نتيستيو الترانسفورماتور، نعطيوه 220 فولت وغادي يخرج لنا 12 فولت، وغادي نتيستيو قدامكم. خاصك تعرف واحد الحاجه في الترانسفورماتور، الواشعه الاولى اللي هي تاع لونطري ماشي هي الواشعه الثانيه ديال السورتي. تيكون الاختلاف في سبير دو غونمون. الواشعه الاولى الا كنا عطينا 220 فولت تيكون لي سبير ديالها كثار. اما الواشعه الثانيه اللي كتعطينا السورتي كتعطينا 12 فولت كيكونوا لي سبير ديالها قلال. ودابا نخليكم مع التيست ديال الترانسفورماتور مونوفازي. نعطيوه اونتر دو فاز اللي غادي نعطيوه 220 فولت التيرناتيف، وغادي نشوفوا الريزلتا قدامكم. غادي نشوفوا 12 فولت التيرناتيف. كيف ما كتشوفوا معايا هضرنا على الترانسفورماتور وشفنا العناصر كلها هما ديالو. دابا غادي نقبضوا الملتيمتر ديالنا، غادي نديرو على الكاليبر كورون التيرناتيف، وغادي نمشيو الترانسفورماتور. عطيناه 220 في لونطري، ها هي 220 كورون التيرناتيف، وغادي يترانسفير لنا لا طونسيون، غادي تولي لنا ما بين 19 فولت و 18 فولت. غادي نعبروها. هي ما بين محصوره ما بين 19 فولت و 18 فولت. هذا هو الترانسفورماتور. كنعطيوه في الدخله في لونطري 220 التيرناتيف، وفي الخرجه كتخرج لنا 200 في الخرجه كتخرج لنا 18 فولت. ولا عجبك الفيديو ما تنساش تشترك وتدعمنا بشي لايك وبارطاجي مع صحابك، ونتلاقاو في حلقه اخرى. والحلقه ديالنا الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا الا كان عندنا شي ترانسفورماتور مونوفازي وكان عندنا محروق، نشوفوا الى بوبينا اللي محروقه عندنا كيفاش نتيستيو واش الترانسفورماتور محروق ولا ما محروق، وكيفاش نحددوا الاطراف ديال لونطري وديال السورتي. هي زعما نحددوا الاطراف تاع لونطري تاع 220 اللي بتدخل لنا 220، والاطراف الاخرين اللي بتخرج لنا فيه 12 فولت.